اليوم مباراة المغرب وفرنسا، ولكن بلاتي، واش يقدر المنتخب الوطني المغربي يخطف هذا التأهل التاريخي؟ سير على الله، بزاف غيجيهم الماتش مستحيل، ولكن الكرة علمتنا بلي حتى حاجة ما بعيدة. الا كنت خايف من المنتخب الفرنسي، خليني نذكرك بلي الاستاذ وهبي فايت ليه ربحهم في كاس العالم للشباب، وهذا الشيء كيعني حاجة وحده: محمد وهبي قاري المنتخب الفرنسي وعارف مزيان المدرسة الفرنسية. وكما نعلم، وهبي مدرب منضبط يحلل مباراة بمباراة، خصم بخصم. باش الاسود يديروها اليوم، خاص غير نديرو النية، وخاص الدفاع ديالنا يكون واقف مزيان، وخص نستغلو انصاف الفرص. الماتش غيتلعب على تفاصيل صغيرة، ولكن السبوعه قادرين يتعشاو بالديوك الفرنسية. الا وصلتي حتى لهاد المرحلة من الفيديو، ما تنساش تكتب ليا في التعليقات التوقع ديالك للمباراة وشكون غيسجل لك الاهداف. كان معكم الكوتش احمد، ديما مغرب وسير على الله.